واش زعيويله كي داير؟ اش كتعاود؟ الفلوس باح، ما بقاش جميع الفلوس، صافي وليتو مقصرين مزيان. الله ما عندك غتاكل، ما عندكش ما تساكنش. سواء نجحت ولا ما نجحت خصك تحطها. نجحات ولا ما نجحات، اشنا هي؟ واخا ما تنجحش، واخا يعيق بينا خصك تحطها، حيت انا ما يعيقش الا مشيتي معايا. ازكا فين بيمشي معاك اخو الزغوال؟ الله يهديك، تفرق على الدري. ولكن ما تبقاش تعطيه. اش بغيت تعطيه؟ ناري قداش قال. حردة. لا ما نهضرش كاع، غير ما هو. نهضرش كاع. فهمتي؟ ولا ماركو زير الصمتة. خزان تيطير. واش هذاك الخزان؟ بوبي. الزر نزق. بوبي قال لك نزق. ولكن نتمنى ان شاء الله يطيح في الشبكه. قال لك بغا يطيح في الشبكه. عندك غتاكل، ما عندكش ما تساكنش. ما كاينش اللي غيدوز علينا. والو، ما كاينش اللي يدوزها عليه. انت قول لهم ما كاينش اللي يقدر يدوز عليا. ما كاينش اللي يقدر يدوزها عليكم نتوما، انت حمق. انا ماركو. عرفتي شنو هي الضحكه هادي؟ ديك الضحكه ديال الحزقه. شتي بعدا فين وصلهم جوما. تنقول لكم سيروا عنده وكتبوا ليه الو جومان. تحياتي للقائد من مراكش. واو واو واو. شي صفيقه صغيره. تيجي شتي الحالة فين وصلوا ليها، شتي الحالة وصلوا. إنها المخدرات. نعم، شتي الخطير، التحديات ديال الدراري الصغار. ما بين الوسيم الجميل ذو اخلاق عاليه. ناري قداش قال، شوف الوسيم بل جميل وتيشوف في واحد الشوفة ديال المكر. الشكيليطه، الفريميجه، اللويزه ديالنا. سميتي الشكيليطة. انا شوف شوف هباك هاو شتي. خلينا من البياض. ماركو. ماركو هذاك كليب دابا ملي دوزتي عليه هكا كليب. ماشي هما دوك اللوينين الحرام البونداغاني. تحياتي. وكذلك الفتى المدلل خزان. دير لهم بحال شي كانيشات مربيهم بحال هكا. شوف شوف. اذا اليوم اييه سير، اش بغيت دير لينا اليوم؟ سير قول. غادي شكون اللي يخلص العشاء؟ قول انا هنا نعشيو بلا ما دير هاد الفيديو، دير هاد الحماق وتبدا تبان بحال شي بروش انت هاد الكانيشات اللي جبتي لنا. عندك غتاكل، ما عندكش ما تساكنش. يقول لنا حنا نصيفطو ديك العشاء تاع تما. غادي نحطو 4. بتحط 4 باردين ولا سخوان؟ شكون اللي غادي ياكل ميريندينا الاولى؟ يمضغ المضغه الاولى، الثانيه، الثالثه يسرطها. الاولى والثانيه والثالثه يسرطها. كنتي تجمع الفلوس صحاح، دابا وليتي جايب 6 ميغاندينا ولاعب عليهم تحدي باش تدخل فلوس الادسنس. سبحان الله. دابا فاتك الحال. الحمد لله اللي عنده صحته يحمد الله. المهم هادشي غير زوين، تيبشر بالخير. هاد القروض هادو مبقاوش يجمعوا الفلوس، تقطعت عليهم البزوله. جاب هاد الجوج كانيشات بيدير بهم تحدي، بيصور على ظهرهم الصاف. مومو كبير. ويعاود الوحدة في الدقة الاولى، يعاود الثانية في الدقة الاولى. اذا الا مضغ يدير واحد، جوج، ثلاثه. صافي ما تبقاش. ما تبقاش. صافي. يا سلام على الذكاء، ولا هتشتي يا ابني حطه تحتك عشان خاطر الذكاء اللي بينزل منك ما يضيعش على الارض. عندك غتاكل ما عندكش. ما تذاكرش. باش تعرفوا هادشي، هاد التحدي اللي تيدير زغيويله، هادشي هذا شافوه في الحبس، هادشي تيدار في الحبس. ما هو حباس وعقلية حباس وخرج تيطبقها في ال civil. من راى منكم منكرا فليغيره بيده. الله اكبر. من اخطر المجرمين. المهم انذار اخر، اللي باقي طايح في الكفو باقي ما باش يفيق، لا باقيش تصيفطوا الفلوس لهادو، هادو غير مجرد مرتزقة فقط. عايزه تفهمي افهمي، مش عايزه تفهمي ان شاء الله عنك ما فهمتي. لا علاقة لهم لا بالإحسان لا من بعيد لا من قريب. وتحياتي للعقول الراقية، وكلنا فلسطين، بوتين مغربي النووي. هورا.